ادري هاي سيارتنا. يحط السيارة يقول 5 دقائق اروح للاسواق اجيب حفاضات لابني وارجع، ويروح ساعتين. دا تشتري حفاضات لو دا تطلع جواز لابنك؟ شلون وياكم بالله؟ جمال يقول لي حط عينك على السياره، جهاز انذاراني. يا اخي شو اسوي لكم بعد؟ شاخص حطيت لكم ما فاد، احط لكم برميل ما فاد، بعد شو احط لك؟ احط لك ثلاجه عتيقه هم ما فاد، اوقف لك جدار عيوني احمد راضي؟ ايش؟ قتلتني بس تصيح تصيح. لك ضابط الشرطة لا يدك جلطاني. العفو سيد. وين هالسياره المتروكة؟ ولو هي كروه تعبانة، حتى ريوق ما يطلع من عندها. سيد، هاي السياره، بس انا اريد اناشد. ايش؟ ترى ازين شواربك نتف وادير لك مغثه بلف صوتك ما سمعه. جبته وجيت من البيت، هذا بالعيون الحسد ابن الهيثم ما يلحقه. هسه راح يشوف لنا ايش بيها ما بيها. حبيبي، هاي السيارة شكينا بيها اكو سيارة متفخخة، فشنو حرنا ظلينا واحد يفر بذانات اللاخ، جبتك وجيت. stand up ولا حرف. شنو يعني stand up؟ يعني اسكتوا ولا حرف. اخرج. هاي مفخخة خارج بغداد. يعني بالصالحية؟ لا لا، وش ماله راد يطقها بالاعظمية بس ما انفجرت عنده. يا اخي رخصتك سيدي، يا اخي شنو اذا تقرا فنجان بالمحقان تفضها. stand up ولا حرف. بس سؤال، ممكن نسوي كشف الدلالة بالصونده؟ سيدي، رجاء رجاء، اسمح لي اقول لك، انت اجراءاتك تاخذها ورا القانون مو هسه. كل من واختصاصه، عيسى بدينه ومرسي السيسي. stand up ولا حرف، لا حد يتدخل، عندي اشياء لازم تجيبوا لي اياها. شنو؟ اول شيء تجيبوا لي طوافه مال تانكي خربان. سهلة. ثاني شيء تجيبوا لي wire سحب انقطع بدون قصد. هاي سهلة. okay، ثالث شيء تجيبوا لي شربة سعدي وتقولوا لي ليش سموه سعدي. stand up. رابع شيء اريد قرص مال محمود انور. ليش؟ والله محتاجك يا اخي. اقول لك شفت نسود عبالك ازقيك يا كمون. وين الوعد يا امير؟ مو قلت لي بس اجي افجرها تفجر؟ هي شنو يا كمبيوتر؟ لحظة، من رخصتك سيدي، بس هاي المناشده الصغيرة. يا اخي اسماءكم كلها غلط، ما يصير هيك. كمبيوتر، كمبيوتر اسمه، انت اسماءكم كلها غلط. الفايبر يسموه فايبر، التوكسان يسموه توكسان. يا اخي سيارة هاي مو معجون، والله العظيم مو معجون، ما يصير هيك. لك stand up، هاي ليش سمعت الحقيبة؟ يا ولد، الموضوع ما بيشق، انا محتاج واحد وياي والله العظيم. انا على اتم الاستعلام، قول امير. غسان، العراق كله قدامك. ابسط بالدم والله، هذا العراق الغالي، تدري ايش قد صار لي منتظر هاي الفرصة فارغ الصمغ والله. عافية علي يا غسان، stand up. اصعد بالسيارة يا ولد، يا ولد، هذا شو يقصد؟ ايش حكى؟ ايش قال؟ ما اعرف ما اعرف. شد حيلك. شد رايتك. غسان، stand up، رجع ال cushion. الكشك؟ ال cushion، ال cushion. رجعته. بعد شوية. رجعته. مرتاح بالقعده؟ كلش. stand up. ايش؟ شو لغيت احترامي؟ رجع ال cushion وقدم ال cushion. لك هاي شوارب لو صفحة وهمية؟ لك انا ضابط الشرطة لو كيم خبطه؟ سيدي، هم ذولا ماكو كل شيء كل شيء معقدين. انت شو ترجم الناس بعدهم يتعاركون على هذا البور اللي يذب مي من السطح يسميه مرزيب لو مزريب. هم نفسهم اللي من يجي خطار يسوون نفسهم نايمين حتى ما يسلمون عليه، ومن يشوفك يقول لك هاي بعدك عايش؟ لا، مقدم اجازه على الموت ورفضوها. انا اسف، انا اسف منكم ومن العراق ومن غسان. ليش؟ الموضوع اكبر من طاقتي بهواي. انا انحطيت بموقف لو مقول على العراق دقيقة 94 اشرف الي وكله على شرط. لا لا تمدح بروحك. بس سيارتي. هاي سيارتك؟ اي. وهاي باكيت مالتك؟ اي معود. لعد وين كنت؟ ما تقول لي وين كنت؟ لك شنو انتو؟ ما عندكم اخلاق، ما عندكم اذواق، ما عندكم اسواق، دصعد دصعد. هذية والله هذية، اعرف ما عندي ذوق.